سكتوا البنات، ما كيبغينيش نهضر له على باه في ال live. سكتوا، الله يعمر هذا ربه ما عطانيش نشري حوايج العيد، ولا هذا ربه ما عطانيش نشري حوايج العيد، ولكن ظريف. شوفوا ال beau gosse، بغيت نوريه لكم بلاتي حتى يدور حتى يدور. هذا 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 ما شاء الله ما شاء الله حبيبي. دعيو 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 ليا مع ولدي، قولوا ما شاء الله. فمك خانز. مرحبا بك في مرحبا بك في ال club. مازال ما سمعتي والو، كنت نطلق عليك الخنز ديال فمي نخليك ضايخه سيمانه. صافي صافي. انا ماما. عرفتوا الخبز بالزيت شحال بنينه. ماما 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 ماما. البنات بغيت نطلب الخبز ولكن راني شبعان، ماشي شبعانه فيا الجوع، وبغيت نكونترولي راسي باش ما نغلطش. شنو اللي متبعة شعرك كيبان تبارك الله تيقوى ما شاء الله. الله يحفظك الحبيبة، كندير الحبيبة الزيت قلت لك، الله يحفظك الحبيبة كندير الحبيبة الزيت قلت لكم راني كندير الزيت طبيعية. سيري عند العشاب قولي له يعطيك الزيت ديال الازر مع الزيت ديال اللوز مع الزيت ديال الكوكو، خلطيهم الحبيبة وبقاي تشققي شعرك كل هما الحبيبة وبقاي تشققي شعرك كل جوج مرات في السيمانة قبل ما تدخلي دوشي بنص ساعة، ومن بعد غسليه بالشامبوان ديالك اللي عندك. صافي ماشي كندير شعري، وعندي البخاخ ديال الازر. غنمشي البنات، غنمشي شحال، غنمشي البنات، غنمشي شحال الساعة 10، يلاه باش ندير الغدا.